عادل. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يا صاح يا صاح لا تجزع وتضجر وسلم للمقادير كي تحمد وتؤجر. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة. وكن راض بما قدر المولى ودبر ولا تسخط قضى الله رب العرش الأكبر. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. وكن صابر وشاكر على يا الله بنظرة تكن فائز وظافر على يا الله بنظرة ومن أهل السرائر على يا الله بنظرة رجال الله من كل ذي قلب منور مصفى من جميع الدنس طيب ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. وذه دنيا دنيا حوادثها كثيرة وعيشتها حقيرة ومدتها قصيرة. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما فيه من أمراض سقيمة. ولا يحرص عليها سوى أعمى البصيرة عديم العقل لو كان يعقل كان أفكار. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما فيه من أمراض سقيمة. يفكر في فناها ألا يا الله بنظرة وفي كثرة عناها ألا يا الله بنظرة وفي قلة غناها ألا يا الله بنظرة. فطوبى ثم طوبى لمن منها تحذر وطلقها وفي طاعة الرحمن شمار. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما فيه من أمراض سقيمة. ألا يا عين جودي بدمع منك سائل على ذاك الحبيب الذي قد كان نازل. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. معانا في المرابي وأصبح السفي الراحل وأمسى القلب والبال من بعد مكدر. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ولكن حسبي الله ألا يا الله بنظرة وكل الأمر لله ألا يا الله بنظرة ولا يبقى سوى الله ألا يا الله بنظرة. على بشار جادا سحائب رحمة البر وحياهم بروح الرضا ربي وبشار. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. بها ساداتنا والشيوخ العارفون وأهلنا وأحباب قلبي نازلون. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة
تداوي كل ما بي من أمراض سقيما ومن هم في سرائر فؤادي قاطنونا بساحة تربها من ذكي المسك أعطار ألا يا الله بنظراه من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة منازل خير سادة ألا يا الله بنظرا لكل الناس قادا ألا يا الله بنظرا محبتهم سعادة ألا يا الله بنظرا ألا يا بخت من زارهم بالصدق واندر إليهم معتن كل مطلوب تيسار ألا يا الله بنظرا من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة.